سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. هاد النهار ما كان غير الحداقه والشقا. ايوا هادشي اللي كاين، ان شاء الله الطاقة الايجابية ان شاء الله يا رب العالمين. المهم بعد ما جمعت الفراش، جمعت يعني نفضت السداريات، جمعتها البنات، الزربيه شطبتها وجمعتها. صافي هاد النهار غادي نسيق. صافي هنايا هذوك البنات اللي وريتكم داك ال produit اللي شاركته معكم البنات، راه زوين تاع الخل، غزال غزال بزاف، يعني اي حاجة كنمسحها به صراحه. وهادو البنات اللي كنوريهم لكم تاع النضاريات، جمعوهم البنات هكا وتمسحوا بهم المرايات، عرفتوا كيبقاو يلمعوا. خليهم غير المرايات هكا. التلفازات عرفتوا كتبقى التلفازه هكا كتشوفي فيها وجهك. والله البنات صافي خواتاتي، هنايا غادي نمسح كلش الغبرة. انا هذه هي الطريقة ديالي، حتى كنمسح الغبرة نفض كلش البنات، عاد كندير التسياق. بحال كنشوف بزاف اللي يعني شحال من وحده كنعرفها بحال هكا، بعدا وحده منهم مرت خويا ما عندهاش هي تمسح مع الغبرة نهائيا، تبغي اي تسيق وصافي. لا البنات، انا نبغي نجبد القنات يعني. وهنا البنات ياك قلت لكم نهار الجمعة البنات، سيقت صافي وقلت اجي نوض نسيق. صراحة ملي كنسيق ونمسح هكا الغبرة وكلش، كنحس بواحد الطاقة ايجابية، ويعني كيعجبني الحال. كنشوف الدار هكا نقية ومسيقه وديك الرويحه زوينة ديال سانيكروا وجافيل، صراحة كتعجبني الدار، ما نكذبش عليكم اخواتاتي. ايوا هادشي اللي كاين، كلشي مسح، كلشي غادي نمسحو، كلشي غادي نفضو. هنا البنات راه طاح لي التليفون. ايوا صافي البنات، صافي دابا بعد ما مسحت كل حاجة كنردها لموضعها. والبنات الصباح بكري بالذهب مشري، يعني والله الا كتنوضي الصباح. هنايا راه البارح اخواتاتي كنت عجنت، صافي راه عندي الخبز، صافي كنت درت لهم الحريره هكا في الليل. صافي البنات، يعني ما هي الحريره سخنتها وسلقت لهم البيض وصافي الخبز كان عندي، صافي علاش سيقت. صافي خواتاتي هنا مسحت كلش كما قلت لكم، الغبرة. صافي جمعت البيت عاوتاني، جمعتها كاملة، جمعتها يعني مسحت الغبرة وكلش. هنايا صافي حيدت اخواتاتي الصابون من الماشينه. وهاد الكسوات، بعد الكسوات الصباح جابهم مول الدار، عطاهم له هذاك صاحبو اللي قلت لكم البنات كيعطينا الكسوة، الله يجازيه بخير. صافي البنات هذاك المجر اللي كان عندي الغوزي درتو في البيت، يعني وجمعت لها ديك الكسوة كاع اللي كيعطيوهاني، ديك الكسوة الكبيرة دسيتها لها تما. وهذاك المجر شريته غير bonne occasion، جابو من الدار 3000 ريال و20 درهم بحال هكا البنات. صافي هادشي اللي كاين. وتحية لاختي نورا مجده، شكرا ليها بزاف نورا، واه ما كنعقلش البنات على السميات. مسكينه صيفطت لي واحد الكسيوات زوينين، شكرا ليها بزاف. صيفطتهم لي ومشى جابهم لي ولد اختي، ومن مشيت داك النهار عند الوالدة ديالي جابتهم لي اختي، شكرا ليها، كنقولها شكرا ليك بزاف. هانتوما هاد السيد جاب لها هاد ال cartable، هذيك يعني كاع اللي غادي نوريهم لكم هكا راهما جابهم مع الصباح ودرتهم في الماكينة، يعني صبنتهم واخا نقيين، يعني دوزت عليهم وصافي هكا حيت كبار غادي نجمعهم لها تتكبر. صافي خواتاتي، واللي كنشوفهم كبار بزاف راني كنصدقهم، واللي صغار راني كنعطيهم. صافي البنات الكسيوه ديالي اللي صبنتها بحال هكا. صافي هادشي اللي كاين. هاد البونطوفات هي راه كبيرة عليها البنات، صافي حتى هي صبنتها غادي نجمعها لها ولا نخليها، يعني الا جات قدها هكا نخليها تجرها. هاد التريكو شكرا بزاف اي واحد، يعني شوفوا البنات اللي ما يعطي من القليل ما يعطي من الكثير، يعني هكا اي حاجة كنعطي نعاونوا بعضياتنا وصافي. هادشي اللي كاين اخواتاتي، شي كيعطي شي كما قلت لكم. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. هنا صافي يعني صافي كملت التصبين ديالي باش غادي عاد نسيق اخواتاتي. عاد عندي الكوزينة هنا مازال ما جمعتها. وشكرا الناس ديال وجده، شكرا لكم بزاف. الاختي فاتي مرحبا بك عندي في القناة، شكرا لك بزاف. الاختي راضية. المتتبعه ديالي، الله يحفظك اختي، وشكرا لك على النصائح بزاف، شكرا لك بزاف والله. واخا نعيا نشكر فيكم البنات، شكرا لكم بزاف. كنفرح من كنلقى دوك التعاليق الزوينين والله العظيم الا كتعطيوني الطاقة الايجابية، وكنوض وكنصور معاكم والله اخواتاتي. واخا فيا ما نصور كنوض نصور. هنايا البنات هذا المنظف اللي درته معاكم، شاركته معاكم البنات زوين. هنا بعد ما مسحت البوطه، يعني كنت رشيت ومسحت البوطه، وهنا راني مسحت البوطه البنات بكتيتينه ناشفة، يعني رشيته وليت عاوتاني كنمسح. شوفوا البريون، ويعني باش تشوفوا بان راني ما كنكذبش عليكم اخواتاتي، وليت رشيت معاكم وليت مسحت صراحة. شوفوا البوطه كتبقى تلمع الزاج. هذاك البنات الطاجين هو اللي كيدير كياكل البوطه داك، فهمتوا؟ ايوا هادشي اللي كاين. ها هي البنات السمية ديال بزاف كيجيوني التساؤلات على البوطه. صدقت لي البنات زوينة، دخلنا 4 سنين ودخلت 5 سنين، صدقت لي زوينة بزاف. صافي البنات، هنايا غادي باش نسيق درت شوية ديال جافيل وهذاك liquide ديال الماكينه. صافي البنات، وهنايا ما كان غير التسياق. عرفتوا البنات راه البرد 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 عندنا في وجده، ولكن ضروري واش غادي يكون البرد غتبقاي محشيه في الكاسه ضروري. بالعكس انا مين كنوض هكا نشقى ونوض نجمع الدار وكلش، يعني الدم كيسخن فيك، فهمت؟ بصح عوض تبقاي جالسة وكلش، والله البنات كيجيك البرد ديال الدنيا والدين. ايوا هادشي اللي كاين، كنحفزوا بعضياتنا، هادشي اللي كاين اخواتاتي. وشكرا لكم بزاف والله يجازيكم بخير، تعاونوا معايا وخليوا لي غير الفيديو يدوز بحال هكا، الله يسهل عليكم. حيت ما صراحة يجرى الخط، ما كذبش عليكم، قليل يعني هكا اللي كيشاهد الفيديو من الاول حتى الاخر. انا الا شاهدت شي فيديو راه كنشوفه من الاول حتى الاخر. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. صافي هنايا راني كان سيقت البيت، صافي غادي نسيق هكا الحوش، نسيق نمشي للكراج، عاد نجبد الكوزينة باش يبقى لي الطواليت اعزكم الله. صافي هنا راه يبان في الساعه، ولكن عرفتوا راه بكري، ولكن يعني بكري الحمد لله كيبقى لك الوقت. ايوا هادشي اللي كاين، كنحفزوا بعضياتنا. وكما قلت لكم البنات كنت ما كملت لكمش يعني داك الفيديو، قلت لكم اخواتاتي يعني راه يعني من كتجيك العزوج يعني كتحاربيها، يعني كتقدري تفرقي راسك، ولا كتجيك في الطفلة، كتجيك يعني في الحمى كما انايا فرقت. ولكن ملي كتجيكم اخواتاتي للراجل يعني ما عندكش كيفاش غادي تبقاي تضادي معاه، فهمتوا اخواتاتي؟ لانه هو اللي كيصرف عليك، فهمتوني شنو بغيت؟ يعني قالتها لي حتى جارتنا، قالت لي يعني ملي كتجيك للراجل يعني كتفشلي، ما عندك ما ديري، فهمتوا اخواتاتي؟ ايوا هادشي اللي كاين، ولكن ما عندي ما ندير، يعني راني صابره على وليداتي حتى يفرجها ربي. كتضيق بيا كنبكي وكنشكي الله سبحانه وتعالى، واكيد الله سبحانه وتعالى يعني راني صبرت كثر من هاد الصبر اخواتاتي، والحمد لله، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ضروري الانسان يصبر. اختي راضية بعدا قبل ما ننسى، راه كننسى والله البنات بقوة المشاكل ما بقيتش كاع نعقل قسما بالله. شنو غادي نقول لك اختي راضية؟ ما عمر يعني بحال هكا درت عيد كبير ولا قال لي عرضي على والديك حتى هما راه عيد كبري بوالديك، نهائيا ما تسمعيهاش منه. بحال مثلا مشيت عرضتهم انا، ما كيديهاش فيهم، ما يبغيش يجي ياكل، فهمتوا البنات؟ هادشي اللي كان. تبارك الله راجل اختي زعما الله يعمرها دار، ولكن هاد راجلي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. البنات مين نقول له نمشي لدارنا بحال اللي ما نعرف واش ما يعجبوش الحال نهائيا نهائيا، ولو نجلس 3 شهور ما نمشيش، ونهار اللي نقول له ما يعجبوش الحال، ما يعجبوش الحال. الوالدة ديالي كانت كتجي عندي البنات، ماشي ما كانتش كتجي، ولكن اخواتاتي كيقول لك لا امك خصها كي تجي عندي، تجي عندي تقول لي السلام، ومن تمشي تقول له بالسلامة. عرفتوا علاش البنات ولا ما عرفتوا؟ زعما يشوفوا شنو راني عاطيه الوالدية، واش فهمتوني؟ قالت لي ماي وصافي انا نبقى غادي عليه بالسلامة، السلام انا كاع ما نجيش عندك باش يخليك تجي عندي. ايوا هادشي اللي كاين، راكو عارفين. حنايا ما عندنا فين نمشيو، كنمشيو غير عند والدينا، والوالدين كيستناو ولادهم عاوتاني كيجيو عندهم. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، راه حنا صابرين تيحن ربي. واحد النهار البنات يعني كنت قلت للوالده ديالي اجي تباتي، ايوا واخا هو ما عجبوش الحال صافي، ولا غد ليه يعني كان عندي هكا الفلوس، زادتني ماما مسكينه قالت لي عيطي لباك يتغدى. صافي درت البنات الطعام وعيطت له كسكسو هذيك هي، وعيطت له ما جاش كاع تغدى وما عجبوش الحال. زعما كنتي عائلتك، فهمتوا دابا من درت داك الحيط، انتي عائلتك يجيو عندك وانا عائلتي، وانا راه عندي اي والديا غير ما وبا، راه ما كيجي عندي لا خويا ولا اختي باش تعرفوا. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. تا تحراش البنات، تحراش بزاف، الله يهدينا خلقو صافي. البنات هنا هاد الشامبو راه زوين بزاف كيرطب الشعر غزال. صافي حكيت هنايا الحيوط جافيل واوني. صافي البنات اعزكم الله سمحوا لي. صافي البنات درت هذيك العلاقة يعني زوينة كتنفع، وعلقت فيها هكا الكياسات في الساعة ينشفوا. ايوا صافي اخواتاتي هنايا راني ساليت صافي، جففت يعني درت الجفاف صافي تا تنشف الدنيا، عاد نحط الزربيه. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. صافي شفتوا من كتكون النقا صراحة كلشي كيبقى يشعل، وتا نتيا كتحسي بواحد كتفرحي، يعني راه كلشي نقي، يعني كيكون كتبقاي مريضه، فهمتوا البنات. وهادشي اللي كاين هنا البنات راه واحد شوية يبان هذاك ال potager. هنا راني دايرة القران سورة البقرة. هنا بنتي قالت لي عطيني التليفون، ما بغيتش نعطيه لها، انا صحابتني راه دايرة هكذاك ساعة لقيتها ناعسه كتشخر وراه عاد باقا ناعسه. ايوا هادشي اللي كاين. صافي راني مسحت البنات المراية هنايا بهذا كما كتشاهدوا، عرفتوا المراية كتخرج كتشعل. صافي البنات هنايا بغيت حيت البنات كان البرد وهذاك عمود الشطابه كانت تهرس لي، انا نقص منه ولصقته في الحيط، راني لصقته بشوية ديال الكولا صافي، ودرت هذاك الجلد ديال البلاستيك هكا من ندخلو ندوشو. ايوا هادشي اللي كاين شوية زعما وصافي. كو عارفين دابا البرد. هنا بغيت نشارك معكم كيكة ديال التفاح كتجي خطيرة البنات، اروع ما يكون وما تحشمك الزعمه صراحة. درت هنا جوج ديال البيضات بدرجة حرارة المطبخ مع واحد الكيس ديال ال vanille صافي، واحد القريصه ديال الملح، هنا كاس الا ربع ديال الزيت، يعني الكاس ما كنعمروش انا ديال الزيت. صافي البنات غادي نضرب غير شوية يبيض الخليط ديال البيض مع السكر ونكب داك الزيت. صراحة كتجي زوينة البنات، كتجي مفشفشه ورطبه اقتصادية دغيا دغيا. كان عندي التفاح صافي، قلت علاش لا ما نشاركش مع البنات، كنت غادي نديرها لوليداتي بعد ما كملت كلش. صافي البنات درت هاد صافي، وهنا غادي نزيد واحد الكاس ديال الحليب. صافي البنات باش نزيد داك الكاس ديال الحليب. صافي هنا غادي نخلطها بالخلاط اليدوي. هنا ها الكاس الاول كما كتشاهدوا تقريبا البنات هزت لي جوج كيسان، ولكن دقيق على حسب النوعية، كاين اللي يتشرب كاين اللي ما يتشربش، كاين اللي دير جوج كيسان، كاين اللي دير 3 ديال الكيسان، كاين اللي جوج كيسان ونص. المهم انا هنايا من هاد المرحلة جوج كيسان البنات وجوج خمارات. صافي البنات وكنخلط الخليط. ها نتوما جوج كيسان نيشان، ما زدت عليهم ما نقصت، مع جوج اكياس ديال الخماره كما كتشاهدوا. صافي البنات هنا غادي في هاد المرحلة هنا الفران شعلت اخواتاتي. انا كندخل الكيك على الفران سخون، يعني ما يكونش سخون طايب بزاف، يعني راه يلاه شعلته هنايا دابا. صافي دهنت ال moule ديالي هنا بالزبده، غادي ندير غير في هذا ال moule ديال الزاج، نتوما اي moule داك اللي تفتح ولا ديروا فيه، لكم الاختيار. صافي البنات هنايا تقريبا تفاحة ونص، يعني هاوك باقي النص كما كتشاهدوا، يعني غير تفاحة ونص راها كفاتني. صافي البنات هانتوما كما كتشوفوا الخليط ما خفيف ما ثقيل. صافي هنا راني قطعت ديك التفاحة، غادي نعصر عليها واحد العصره ديال الحامض حتى باش ما يكحلش. صافي وغادي ندخلها للفران، وها الكيك ديالي وجد. كو عارفين دابا العطلة فيسع سالات البنات، السيمانة فيسع سالات. صافي دابا راكو عارفين يعني ضروري توجدي حريشه. المهم الوليدات كيجيو جيعانين، خصهم شي حاجة ياكلوها ضروري، مسمال ولا. دابا ان شاء الله نشارك معكم هاد المرة المسمل. صافي وغادي نكمل هاد التفاح. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، كنحفزوا بعضياتنا وهادشي اللي كاين. شكرا لكم كاملين البنات على التعاليق ديالكم وعلى اللايكات ديالكم. ما تنساونيش اخواتاتي من ال like، الله يحفظكم. اللي دخلت ما فيها باس تحط داك ال like، هذاك ال like غير تشجيع اخواتاتي. صافي هنايا يعني كنشارك مع اخواتاتي وكان يعني واخا انا يلاه راني فاتحة القناة وعاد يعني مازال ما كملت لا شرط الاول ولا الشرط الثاني، ولكن كنبغي هكا نصور مع خواتاتي وكيعجبوني التعاليق ديالكم الزوينين. وشكرا لكم اخواتاتي كاملين، اسم باسم، مدينة بمدينة. شكرا لكم كاملين، شكرا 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 بزاف. الله يخلي لكم والديكم ووليداتكم وعائلاتكم، ما تشوفوا حتى شي حاجة ان شاء الله اللي تضركم يا رب العالمين. هكا البنات باش تزيد تعطي داك المذاق ديال ال vanille، كيجي caramélisé من الفوق. صافي البنات كنزيد هاد ال vanille، هاد ال sachet ديال ال vanille كامل كنرشو على التفاح. صراحة جات خطيرة البنات، جات في المذاق زوينة. وهنا البنات دخلت الكيك ديالي يطيب، وهنا بغيت ندير واحد شوية ديال البغرير، ما بغيتش نكثر، هكا تقريبا واحد 2 كيسان ديال الفينو مع كاس ديال الدقيق. صافي هنا الماء راني كنطيبو باش غادي ندير هاد البغرير. خفن زربانه البنات، ما كنديرو لا في Moulinex لا نهائيا، غير بالضراب اليدوي. صافي ونخليه يختمر. ما جيت البنات كيقول في الساعة الكيك كيطيب خرينكو كنطيبو اتاي كنعمر. صافي في الساعة وجدت لهم ال goûter. ايوا هادشي اللي كاين، كل نهار ورزقو، ودائما القناعة هي كلش اخواتاتي. القناعة كيجي معاها الصبر، كيجي معاها بزاف ديال الحوايج، فهمتوا اخواتاتي؟ راه الانسان خصو من القليل يخرج الكثير. ايوا هادشي اللي كاين، وكنشاركو معكم داكشي اللي هو اقتصادي في متناول الجميع. هنا البنات غادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال الخل، كيجي زوين هاد البغرير، كيجي مثقب. صافي هنا درت الماء دافي. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. كما قلت لكم اخواتاتي القناعة هي كلش، الانسان يقنع بالقليل وربي يجيب الكثير، وهذا الشيء اللي كاين، والصبر، وان الله مع الصابرين. شحال ما صبرتي اكيد الله سبحانه وتعالى. دائما كنعطي راسي، دائما كنقول دابا ربي يفرج من عنده، ودابا واحد النهار غادي يعني راني ما كنتش هكا. دائما كنقولها لكم اخواتاتي راه كان صعيب بزاف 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 بزاف، ولكن دابا الحمد لله والشكر لله، يعني شوية بشوية الوليدات كيكبروا. ايوا هنا البنات هذا راه الماء سخون، ودرت يعني غطيت بديك البلاستيكه وزدت داك الطبسيل من الفوق. صافي البنات عرفتوا ما جيت ندور لقيتو خمار والله العظيم. هنا بغيت البنات نشارك معكم ال nappage، يعني بحال هكذا، ما يكونش بحال انا دابا ما تواجدتش ندير confiture داك نتاع الحلوة. صافي كنستعمل هاد ال nappage كيجي زوين، يعني كاس قد الماء ديال كاس ماء كاس سكر يعني قد وداك ال sachet ديال ال vanille. صافي غادي نخليه حتى كيذوب هذا البنات. تلفت لي سميتو الكيكه ديالي راه عاد كتحمر. الله البنات الا مشات لي. هانتوما راه كطيب ديالها في وسط هذاك ال moule، وهذا البنات ال nappage هانتوما. صافي بعد الجيلاتين البنات الجيلاتين والله العظيم. صافي خواتاتي هنا بعد ما غلا صافي غادي ندير واحد المعلقة تقريبا 2 معالق هكا ما عامرينش ديال الجيلاتين. صافي وغادي نخلط. كان عندكم داك الجيلاتين ورق ديروه، يعني غسلوه. ديروه في الماء وديروه. المهم انا هذا كنت خدمت هذه شحال واحد الحليوه نخليه حتى يبرد. صافي ودرتو هنا البنات راه حتى يبرد، ونسيت الصراحة ما صورتوش معكم حتى المرة الجاية ان شاء الله. حيت ما عندي لا confiture لا والو. صافي هنا غادي نديرو في نخليه يبرد هنايا حتى من بعد وندخلوه للثلاجه. صافي نبغي هكا شي كيك مزينة ولا كندهن. صافي وكرش هانتوما في الساخ خمر حليوه، يعني اي حاجة. شوفوا كيفاش جا البنات في جا زوين، تقولوا درت فيه داك الزعفران هو تبارك الله. شوفوا كيفاش جا غزال. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. هانتوما تبارك الله شوفوا الكيكه كيفاش جات محمرة وجات زوينة البنات. شفتوا هذاك ال vanille كيفاش عطى هذيك اللون caramélisé. المهم جات غزاله اخواتاتي. وغادي نرشها من الفوق، غادي ندهنها بداك ال nappage. هنا راني نسيت ما صورتوش معكم البنات، ان شاء الله المرة الجاية نصوروا معكم في الفيديو الجاي. صافي دهنتها من الفوق ورشيتها بواحد شوية ديال ال confiture، عفوا ديال noix de coco. صافي والبغرير ديالي هو هذا، وهذه هي الطبيله ديالي اللي وجدتها لوليداتي، طبيله متواضعة. هادشي اللي كاين مع بريريد ديال اتاي مع شوية ديال الزيتون فرميجات. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. هانتوما شوفوا كيفاش جات زوينة البنات. والله العظيم الا كتاكلوها النسمه تاع ال vanille واعرة خفيفة حميمره وما تحشمش. هادشي اللي كاين هانتوما بغرير عاود جا خفيف. وشكرا لكم، مع السلامة، دمتم في رعاية.